نداء للمسوفين، نداء للناس اللي بتتمرقع، نداء للناس اللي بتسوف وتأجل المذاكرة. حس على دمك يلا، اهلك تعبوا عشانك يلا، ما تنامش 12 ساعة يلا، قوم يلا ذاكر يلا، اهلك بيحبوك وعاوزينك تبقى كويس يلا، وانت مصمم تكسرهم يلا. حس على دمك يلا، بطل دلع وذاكر يلا، امشي يلا يلا بقى يلا، امشي ومش هتوصل لحاجة. يعني الشغل اللي بيذاكر بس قصر سيك او حفزه وازق واوديه وهيروح ان شاء الله، لكن اللي واقف اصلا مكانه وعايزك تيجي تزقه ده استحاله يتزق. لو عربيه انت بتزقها لازم هي اصلا تكون بتتحرك، لكن عربيه جايب المرشديه ومثلا شادت فرامل اليد وواقفه مكانها والسواق داس على الفرامل وانت بتزقها استحاله. فانت في ثانويه عامه وما بتذاكرش يبقى انت داس على الفرامل، مهما نزق فيك انت مكانك، اتحرك، ابدا، حس على دمك. شوف ابوك صرف عليك قد ايه وتعبوا عشانك قد ايه، واللي حصل في السنه كلها من ضغط نفسي عليك وعلى اهلك قد ايه. فلو انت لسه ما بتذاكرش، مش ما بداتش، ده اللي ما بداش ده قصته قصه، لكن اللي بيذاكر حتى نص نص ده ما عندوش دم. انا بتكلم جد والعزيز عليه يزعل. اللي بيذاكر حتى نص يسمع بس مثلا مش بيذاكر او مش بيحل او مش بيتابع او ده ما عندوش دم اصلا وراك. شوف الدنيا صعبه ازاي حواليك، لازم تبقى انت بني ادم عايش في وسط اهلك. اي حد في سمع علم علوم هو دخل ثالثه سنه واختار علم علوم بالذات مش رياضه او ادبي، هو دخل علشان هدف يدخل كليه طبيه. وانا مش متخيل ان في حد في علم علوم دخل يهزر او داخل يمشي حاله او داخل علم علوم علشان يدخل كليه، اي كليه غير الكليات الطبيه. بس في مشكلة كبيرة للأسف، معظم مذاكرتهم للأسف ما تنفعش مع المجموع ده ومش هتوديهم في حتة بعيدة، لأن الامتحان للأسف مش زي الامتحان فيه تريكات وفيه أسئلة صعبة وفيه كمان مشكلة كبيرة جدا. طالب شاطر شهر شهرين 3 ولكن زي ما تقول كده الخيبة حط وما بقاش يذاكر على الآخر، عنده أكتر من نص المنهج في كل المواد متراكم عليه، مش عارف يعمل فيه ايه. وتيجي تسأل الطالب ده مالك، يقولك اصلي فقدت الشغف. كلمني، حفزني، اتكلم معايا، نتكلم ونحفز ونحاول نرجع الشغف. بس برضو الطالب ده نايم في الخط. بس انا عمري ما يأست من اي طالب علم، ومؤمن تماما ان اي مجتهد له نصيب من اجتهاده، وبهمس في اذن كل اخواتي الصغيرين واكاد اجزم لك انك لو بدأت دلوقتي هتبقى احسن كتير جدا جدا وهتعمل حاجة كويسة. يا صديقي، تقدر تحقق حلمك وتوصل للي بتحلم بيه لو بدأت دلوقتي. وعلشان كده هنحاول تاني وتالت وعاشر، بس المحاولة دي هي الأهم على الإطلاق. هنحاول وهنوصل.